Bon, بقات هاد la dernière fois خاصنا نخرجوا la configuration تاع les atomes de carbone. Donc قلنا نديروا la structure donc elle c'est une représentation perspective cavalière. Donc نديروا gramme تاع هاد la molécule معناتها نرسموا le cycle à 6 atomes de carbone في le plan تاع la feuille. Bien sûr numéroter la chaîne les atomes de carbone تاع cycle 1 2 3 4 5 6. On a 1 2 3 4 5 6 يهموني les substituants في ال 1 وفي ال 4 مين كاين les substituants donc كاين 1 et 4 en avant en arrière donc كاين des substituants في ال 1 des substituants في ال 4 divisons en avant en arrière كي نحكوا bien sûr gramme بقات ال OH هنا OH راه axial BR axial راه فوق السيكل وال H غادي يكون équatorial وهنا H équatorial غادي يكونوا تحت السيكل باسكو OH فوق السيكل BR فوق السيكل وال H يكونوا en position équatoriale تحت السيكل معناتها هنا H هنا BR وهنا OH. دوكا نحكوا على لا كونفيغوراسيون تاع لي كربون. دونك هنا عندنا هاد الكربون وعندنا هاد الكربون. الحاجه الاولى اللي خصني نبوزيها اسكو هاد لي كربون سون دي كربون اسيميتريك. دونك اسكو هذا سي ان كربون اسيميتريك. هاد لو كربون اللي مع ان هيدروجين مع ان بروم لي مع هاد لو فراغمون ولي مع هاد لو فراغمون. اش راني نشوف لو فراغمون هذا ولا هذا سي كيف معناتها هاد لو فراغمون كنروح منه CH2 CH2 COH H CH2 CH2 وكنروح منها CH2 CH2 CHOH CH2 CH2 donc c'est le même fragment donc هذا ماشي كربون اسيميتريك. la même chose pour هاد l'atome de carbone في la position 1 اللي مع OH H مع هاد le fragment مع هاد le fragment تروح من ولا من تلقى le même substituant معناتها deux substituants identiques c'est pas un carbone asymétrique. mais جو كنحكي على هاد la molécule غادي تكون superposable à son image. كنحكي كيراليتي هنا نقولوا BR هنا OH ندير ميغوار نحكوا على inversion de configuration نقولوا OH en arrière BR en arrière هنا OH en arrière. هنا pour avoir هاد لا موليكول شنو نروح ندير باش نلقى هاد لا موليكول لو باساج من هذه لهذه قلنا هنا ميغوار وباش نقول باللي هذه مع هذه ايدونتيك قلنا سي اون موليكول ما فيهاش كربون اسيميتريك دونك الي سوبربوزابل سون ايماج الي اكيرال. وباش نعرف بلي الي اكيرال خاص تكون سوبربوزابل سون ايماج معناتها هذه هي هذه. كيف نعرف بلي هذه هي هذه؟ اش نروح ندير عندي لاكس هذا ندير روتاسيون في هذا لاكس تاع 180 دوغري في هذا لاكس معناتها كي نقلب لا موليكول نقلب لا موليكول البي ار راه خارج من السيكل يدخل في راه خارج من البلون تاع لا في يدخل في البلون تاع لا في والاو اش راه خارج من البلون تاع لا في يدخل في البلون تاع لا في دونك اون اوبتيان هذه معناتها هذه ايدونتيك مع هذه. بيان سور ما نحكيش على اون فورم ميزو في لي كات تاع الموليكول فيهم كربون اسيميتريك هادو قلنا ماشي دي كربون اسيميتريك باسكو فيهم دي سبستيتيون ايدونتيك. لا ميم شوز بور سيت فورم هاد لا فورم qui compte par exemple PR en avant, OH en arrière. Image تاعها BR en arrière, en avant, OH en arrière. هذه تان ما كاش دي كربون اسيمتريك دير روتاسيون في هاد لاكس البي ار يخرج من الورقه كان اون اريير يخرج OH بيان سور نقولوا هذه لو بلون تاع لا فوي تقلب لو ديسك لو سيكل تقلب لو سيكل البي ار يدخل راه داخل يخرج والاو اش راه خارج يدخل. اوكي دونك اون اوبتيان لا ميم موليكول تاع هادو ايدونتيك دونك باسكو لا موليكول هنا ما نحكوش على كيما نقولوا بلون دو سيميتري ولا نحكوا على دي كربون اسيميتريك. لا موليكول ما فيهاش دي كربون اسيميتريك بهاد لا فورم ولا بهاد لا فورم دونك الي اكيرال سوبربوزابل سون ايماج معناتها هذه ايدونتيك وهذه ايدونتيك. هنا نحكوا على ايزوميري قلنا ليزوميري 6 ترونس هذا مع هذا عندهم ايزوميري نقولوا كي يكونوا هادو ايدونتيك كيكون كيكونوا لي سبستيتيون ما يكونوش في لا ميم فاس. راك تشوف هذا البي ار لا فاس تاع السيكل بي ار داخل والسي او اش داخل. هنا نحكي على ايزوميري نحكي على
نحكي على ترانس ايزوميري ترانس. دونك هذا سي ان ايزومير ترانس، هادو ايدونتيك، هذا هو هذا ايزومير ترانس، وهذا هادو لي دو ولا هادي لا موليكول قلنا ايدونتيك مع هادي، هذا كيكونوا في الميم فاس، كيكونوا في الميم فاس. راكم تشوفوا بي ار والاو اتش راهم داخلين في السيكل هنا، داخلين في لافوي، وهنا البي ار والاو اتش راهم خارجين من لافوي، و بيان سور لو سيكل راه في لو بلون تاع لافوي. هنايا كيكونوا في لا ميم فاس نقولوا ايزومير 6. وانا نحكي لو نون تاع لا موليكول نقول ترانس. numérotation bien sûr 1 2 3 4 نقولوا ترانس. 4 en position 4 j'ai des bromo cyclo hexanol. هنا نحكي على ميم نون 6 كيكونوا في لا ميم فاس، كيكونوا في لا ميم فاس 6 en arrière ولا en avant 6 4 bromo cyclohexanol. Donc 6 4 bromo cyclohexanol. هاد لو كا ما نلقاش في هاد لا موليكول. كان زعما باغ اكزومبل نروح ندير سبستيتيون، ندير باغ اكزومبل بي ار هنا او اش هنا. اسكو عندي دي كربون اسيميتريك في هاد لا موليكول؟ درت 1 3 بوزيسيون 1 3 بوزيسيون 1 3. اسكو عندي كربون اسيميتريك؟ وي عندي كربون اسيميتريك. علاه؟ بي ار هاد الكربون اللي مع بي ار اش، هاد لو فراغمون ماشي هو هاد لو فراغمون اللي راه منا، هاد لو فراغمون فيه سي اش 2 سي او اش، هاد لو فراغمون فيه سي اش 2 سي اش 2، دونك سي با لو ميم فراغمون. ولا ميم شوز بور هاد لاتوم دو كربون، هذا سي كربون اسيميتريك اللي مع او اش، اللي مع اش، اللي مع سي اش 2 سي اش 2، اللي مع سي اش 2 سي بي ار، معناتها سي با لو ميم فراغمون. هنا دو كربون اسيميتريك. معناتها كي تكون عندي بوزيسيون كيما نقولوا بارا، بوزيسيون 1 4، ما نقولوش بارا في لو كا تاع البنزين، كي يكون عندنا بوزيسيون 1 4 دونك هنايا ودي سبستيتيون. هنا نحكوا على ما عندناش دي كربون اسيميتريك. لي كربون اسيميتريك نلقاهم في لا بوزيسيون 1 2 ولا 1 3. اوكي